يي sorry sorry، يي ما تواخذني حبيبي، الله يخليك. يا اخي دق على الباب. عفوا عفوا، ما تواخذني، ما انتبهت، الله يخليك، بعتذر منك خيي، بعتذر. يلا ولا يهمك. الله يخليك يا رب. كيفك؟ الحمد لله منيح. الصحة كيف؟ ماشي الحال، كتر خير الله. والاهل كيف؟ طمنا. والله الاهل بخير، بألف نعمة الحمد لله. عم تطلع على الجنوب؟ ايه يعني كل اسبوع. المدام كيفها؟ المدام منيحة كمان. دخلك الاولاد فاتوا على المدارس ولا بعد؟ لا الاولاد باكتوبر شهر الجاي بفوتوا. لحظة لحظة. ايه قل لي. معلم؟ ايه خيي. في مجال تسده لبوزك لانه عم نحكي على التليفون؟ حاج كل ما عم بسأل سؤال تجاوب انت؟ لا ما بقلبك، افتكرتك عم تحكي معي، شو قصتك ليه نمرود هيك؟ افتكرتك عم تسألني. لك افتح لقلك ولا افتح؟ افتح العمى بقلبك عمي، يبليك بقتلك.